احلى اثنين احبهم، استاذ وليد وست سوسن. امي بتبني بالوسط الفني. احكوا. ها. احكوا. هاي بنتنا ودلوعتنا. حبيبتي هذه بنتي هاي. بدي قلبكم، الله يحفظكم. انا تسجيل مسلسل اذا المخرج زعل. زعل؟ لا لا، شلون تزعل؟ بس لك لا. شنو هذا الكادر كله استراحة. يلا اخذ صورة، خذ. okay. عليكم السلام. استاذ غانم، دا تقرا؟ دا تقرا؟ يلا مشهدنا انا وياك هسه. تدلل تدلل. واذا ما قدرت ترجعيها ابقي يمها ولا ترجعين، افتهمت لو لا؟ ان شاء الله ارجعها، ما تبلش بك انت. انت ساجد عيني، روح جيب. قبل يومين نزلت على سناب، قبل يومين 3 ايام نزلت على سناب ارقام الشركة اللي يبيعون زيت سولاف، زيت الشعر. الناس قامت تطبع عليهم، شو يقولون؟ هذا رقم سولاف، انطونا رقم سولاف، هذا رقم سولاف. وانا نزلت انه هذا رقم الشركه، فايبر، واتساب او الاتصال على هاي الارقام لطلب الزيت. هذا مو رقمي، يعني مستحيل انه انزل على المواقع انه رقمي. شلون انه بدزولي الشركة انه هاي العالم تقول هذا رقمك، هذا رقمك، هذا رقمك، هذا رقمك؟ مو رقمي، شلون انزل رقمي؟ هاي رقم الشركه، شركة اسمها شركة زيت سولاف، ما لها علاقه. شلون انزل رقمي؟ يعني نزلها على المواقع؟ هذا مو رقمي، okay؟ فلا ترسلون رسائل، بعض من عندكم يعني يقولون سولاف، لا مو رقمي. انا اجى ذكرني بالدراما العراقيه. شو اسمه؟ اي نورس، نورس. هاي نورس بالتليفون. نورس بالتليفون وكناري وبلبل. خل تنزل ام الازياء تقدر، لان زهره من الجلاد للجلاد كلها. مروان البياتي مونتير يموت، بنفس الوقت انسان راقي جدا، يذكرني بالدراما العراقيه، اوان الحب، سنوات تحت الرماد. خلص التليفون يلا. okay.